نوري أفندي. يا أهلين. تتجوزني؟ بس شو؟ بعرف إنه قلبك محروق من خلفة وردة اللي كلها بنات. خسارة، أنا بقى بعرف كيف يجيب الصبي. هي من جهة، ومن جهة تانية يعني لو ما كنت بعرف وحاسة فيك إنه عينك مني، وبعرف إني أنا يلي بقدر أسعدك وهنيك، ما كنت فت عليك هالفوتة ولا كنت حكيت هالحكيات. في شي غلط حكي؟ لا والله مانك قليلة بنوب، بس يعني ما بعرف. مزبوط، أنت ما بتعرف، أنا يلي بعرف إنك ما رح تكون سعيد ومتهني إذا بتضلك بعيد عني. البني آدم يا نوري أفندي لحتى يعيش مبسوط بده يسمع من شغلتين، قلبه وعقله. يا عليم الله إنك فايتة لصمصوم قلبي وبتعرفي شو في جوا. بس الخانم هي بقى شغلتك، انت عليك تقنعها. ما حتقنعها، انا اكثر واحد بعرف امه، حتى لو كسر لها الصوان ما حتقنعها. ولو يا نوري افندي، ما انت سيد المعلمين، اي ورجينا معلميتك وحرفنتك وقنعها. روح لعندها وقول لها انا بدي هالبنت. يا بدور، امي ما حتوافق، طريقي وطريقك ما بيلتقوا. بيلتقوا، بيلتقوا وبيلتقى على حل. انت بس روح لعندها واعمل اللي عم لك عليه، دق رجلك بالارض وقول لها انا بدي بدور، اترك الباقي علي اذا انت موافق طبعا. على العافية عبدو. أهلين عزام. أهلين معلم عبدو. ست بلقيس بعتي وراي. يلا تكي.